السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو سأقدم لكم مشروب رائع جدا سيخلصكم من نزلات البرد، وأيضا سيرفع مناعتكم إن كنتم تعانون من السعال والكحة والأنفلونزا. هو رائع جدا. سنحتاج لعمله للبرتقال. طبعا إن توفرتم على برتقال أصغر يكون مذاقه حلو، يعني اليوسفي سيكون مذاقه حلو جدا جدا، في حين أن البرتقال الأكبر يكون نوعا ما يعني لاذع المذاق أو مذاقه ليس بالحلو. يعني اعملوا الوصفة بما تتوفرون عليه. لنبدأ في استخلاص العصير. سأقوم أولا بتقطيع البرتقال وأقوم باستخلاص عصيره. سأستمر هكذا حتى الحصول على كوب كبير من العصير، ونحصل بذلك على عصير البرتقال. يعني كوب من عصير البرتقال. ثم نقوم بتسخين الماء قليلا جدا فقط يصبح دافئ، ونضع فيه كأس عصير البرتقال حتى يصبح فقط دافئ. كما تعرفون الفيتامين سي يعني يختفي بسرعة بفعل الحرارة، لذلك لا تقوموا بتسخين البرتقال مباشرة على النار. المراد من هذه العملية هو تدفئته فقط وليس تسخينها لحد أن يفقد فوائده. ثم نقوم بإضافة الزنجبيل المسحوق. سنقوم بإضافة نصف ملعقة صغيرة من الزنجبيل لعصير البرتقال. ثم سنضيف مكون آخر وهو العسل. كما تعرفون قدرة العسل الكبيرة جدا على التخفيف من نزلات البرد، فهو رائع جدا غني بالفيتامينات والمعادن، كما أنه يقضي على الميكروبات والفيروسات وغيرها من البكتيريا الضارة. سأضع تقريبا ملعقة صغيرة فقط من العسل. كما ذكرت يفضل أن يكون عسل نحل طبيعي حتى نستفيد أكثر من فوائده، على عكس يعني العسل غير الطبيعي. ثم سأقوم بخلط الكل جيدا بهذا الشكل حتى يذوب العسل والزنجبيل في عصير البرتقال. سأستمر بالخلط هكذا حتى نحصل على خليط متجانس. بعد أن يذوب سنقوم بإزالته من الماء الدافئ، وسنحصل على مشروب بهذا الشكل. مشروب رائع جدا ولذيذ أيضا. بعد تحضير هذا المشروب نقوم بتناوله مباشرة حتى نستفيد من فوائده. يشرب مرتين، يعني مرة صباحا وأخرى مساء. المرة الأولى تكون يعني في الصباح بعد أو قبل الإفطار، لكم الاختيار، والمرة الثانية تكون قبل الخلود للنوم لتستفيدوا أكثر من خصائص هذا المشروب. كما ذكرت سيساعدكم كثيرا في الرفع من مناعتكم ويخلصكم من نزلة البرد القوية ومن الزكام والسعال. أيضا هو رائع جدا جدا ومفيد للجسم ككل. استمروا عليه صباحا ومساء كما ذكرت حتى تختفي الأعراض مباشرة. أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الوصفة. لايك للفيديو وشير لمشاركتها مع غيركم حتى يستفيدهم أيضا. أشكركم على المتابعة وعلى المشاهدة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.